هذا. فجأة لما كنت أنا جنب ماما فجروا الباب الأرضي، وبعدين فجروا الباب الثاني. ولما خشوا علينا أنا خشيت بالغرفة، وبعدهم أمي وأبوي، بعدين رموا قنبلة مينز وقالوا لنا في أطفال شوي ولا كتير؟ قلنا لهم كتير. قالوا لنا اطلعوا على المدرسة، طلعنا وعمي ودينا على الشفا. بس هذا. طيب انت من ايش تصوبت؟ من هذا، من الشظايا. شظايا. ممنوع التصوير، ما في يا شباب. يا شباب.